السلام عليكم خوتنا خواتاتنا، مرحبا بكم في قناتكم قناة اثاث ثقة. خوتنا كيما كنتم تشوفوا اليوم جبنا لكم صالون بزاف شباب خوتنا، فيه 7 places كيما كنتم تشوفوا، حاجة ما شاء الله وحاجه بزاف روعه خوتنا. la densité تاعو خوتنا مخدوم كامل بال D30 خوتنا، حاجة بزاف شابه وحاجه ما شاء الله خوتنا. la couleur تاعو جاية في الباج وجاية شوية دايرة لل doré خوتنا، حاجة بزاف شابه خوتنا. تاني في les accoudoirs تاعو فيه شباح بزاف شباب خوتنا، حاجة ما شاء الله. في les accoudoirs تاعو تاني كاين شباحات مخدومين بال doré خوتنا، حاجة ما شاء الله تحبط حتى لتحت خوتنا وتدخل لداخل وين مكموله ما شاء الله خوتنا. نروحوا خوتنا رفيد خوتنا جاية مرفوده على الارض، وين تقدر المراة تسيق facilement خوتنا وما راح تصيب des problèmes، حاجة ما شاء الله خوتنا. le prix تاعو خوتنا c'est 12 مليون 800، 12 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية خوتنا. رانا نقولوا 58 ولاية parce que التقسيم الاداري الجديد راهو 58 ولاية خوتنا. خوتنا وصلنا لنهاية الفيديو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وان شاء الله نكونوا خفاف عليكم وتابعونا و abonnez، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.